السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين. النهاردة هنبدأ مع بعض حلقة جديدة من مطبخ عائلة هند. اوعوا تنسوا تعملوا لي لايك واشتراك وتفعلوا الجرس للكل عشان يوصل لكم كل جديد. طبعا اليومين دول أنا القناة بتاعتي تمت سنة، الحمد لله والشكر لله. ايا كان في ضغوطات على القناة، فانا الحمد لله بشكر ربنا دائما وابدا، وبشكر جوزي لانه هو السبب في ان انا فتحت قناتي. ربنا يخليه ليا وربنا يشفيه ويرجعه لبيته ولبلده بخير وسلام يا رب ان شاء الله. وبعد ما يرجع باذن الله هنعمل احتفال بتفعيل القناة وبعيد ميلاد القناة، وان شاء الله تكون عديت 2000 مشترك، وبإذن الله تكون احتفالية حلوة بإذن الله بوجوده إن شاء الله. يلا نشوف وصفتنا النهاردة هتكون إيه. طبعا وصفة النهاردة أنا عملتها، كانت أول حلقة ليا في القناة. عملت بطاطس مكعبات باللحمة المكعبات. طبعا جبت نص كيلو من الطماطم وبشرتها بالمبشرة، ومعايا بطاطس قطعتها مكعبات، ومعايا قرن فلفل رومي، ومعايا نص معلقة من الثوم، ومعايا بصلاية مقطعة مكعبات صغيرة زي ما انتوا شايفين كده. والتوابل بتاعتي عبارة عن ملح، ومعايا فلفل اسود، ومعايا كمون، ومعايا جوز الطيب. وكان معايا بقى في اول حلقة كان معايا توابل اللحمه. طبعا توابل اللحمه في الوصفه دي بتخلي الاكل بتاعك جميل جدا. يلا تعالوا بقى علشان نشوف احنا هنعمل ايه النهارده. هنا طبعا الحله اللي بتغلي قدامكم ديت انا كنت حاطه فيها اللحمه وسلقتها وطلعتها. هنا بقى انا جبت حله على النار وحطيت معلقه من السمنه وحطيت شويه زيت، وهنزل بقى باللحمه بتاعتي بعد ما الماده الدهنيه دي تسخن. بصوا الدخان طالع ازاي. يعني انا اول ما نزلت اللحمه هديها بقى تشويحه كده، مش هحمرها، انا هديها تشويحه. وبعد ما ادي اللحمه بتاعتي تشويحه هنزل بالبصلايه بتاعتي. طبعا الوصفه دي كانت وش الخير عليا في القناه. انا نزلت كده بالبصله، اديتها تشويحه كويسه مع اللحمه بتاعتي. واول ما دبلت، طبعا يا جماعه اول ما بحط البصله بهدي النار علشان ما تهدي النار. قلت لكم في كذا حلقه ان الاكل بتاعك بيطلع طعم جدا. هنا انا حطيت الثوم المطحون بتاعي، مش توم باودر، انا ده توم فريش ودقاه، وحطيته على اللحمه والبصله بتاعتي واديتهم تشويحه. واول ما الريحه بقى الحلوه بتاعتهم تطلع بقوم نازله بقرن الفلفل الرومي بالطريقه دي، وادي تقليبه حلوه كده مع بعض. وبعد كده بقى بنزل بالبطاطس المكعبات. طبعا البطاطس دي غسلتها كويس وقطعتها مكعبات، وبعد ما قطعتها برضو غسلتها كويس. وهنا نزلت بيها كده على اللحمة والبصلة والتومة وقرن الفلفل بتاعي، ودي تقليبة كده علشان ياخدوا نكهة التوم والبصل. بعد كده بقى هبتدي انزل بالتوابل بتاعتي. هنزل بأول حاجة بالملح بتاعي، وهنزل بالكمون، وهنزل بالفلفل الاسود، وهنزل بجوز الطيب. واوعوا تنسوا توابل اللحمه، بس هي ما عنديش النهارده. هنا بقى بقلب كويس كده علشان البطاطس بتاعتي واللحمه وكل حاجه تاخد التوابل بتاعتها وتتشرب من بعض. اخر حاجه انا بنزل بيها، الحاجه اللي قبل الاخيره يا جماعه، بنزل كده بالطماطم بتاعتي المبشوره، مش ضربها في الخلاط خالص، هي مبشوره بتدي، بس انا عايزه بس ادي للبطاطس بتاعتي لون خفيف كده، مش عايزه اعملها بصلصه تقيله يعني. وبنزل باخر حاجه خالص بقى مكعب المرقه، وبقفل بقى على الحله بتاعتي واسيبها تنزل ميتها وتاخد وتدي مع نفسها.
هنا بقى جبت حلة على النار وحطيت شوية من الزيت وحطيت زبدة حسب الرغبة، الكمية اللي انت بتحبيها، بتحبي تزودي بتقللي انت حرة. هنا انا حطيت شعرية، ومادام ما حطيت شعرية يبقى انا هعمل ايه؟ هعمل رز. هفضل اقلب الشعرية بتاعتي بالطريقة ديت لحد ما تاخد لون ذهبي زي ما انتوا شايفين كده. هو ده درجة اللون اللي انا عايزاها للشعرية. هبتدي بقى انزل بالرز بتاعي ومش هقلب، هنزل بالملح الاول قبل ما اقلب، عشان الملح ده اللي بيخلي الرز بتاعي كل حباية تبقى لوحدها مع المادة الدهنية، فبتلاقي الرز بتاعك مفلفل وجميل جدا. يعني بتحطي الملح، أو يعني اول ما بتحطي الرز بتحطي عليه الملح وتقلبي، حتى لو مش هتعملي بشعريه حطي اول ما بتنزلي الرز حطي الملح، بعد كده قلبي. بعد طبعا ما قلبت كويس وغلفت الرز والشعريه كله بالماده الدهنيه، نزلت بالميه. بتنزلي بميه من الحنفيه او بميه مغليه، بس لو نزلت بميه مغليه بتنزلي بنسبه اقل عشان الميه المغليه بتخلي الرز يستوي بسرعه. هنا بقى هسيب الرز يتشرب. وهنا بقى ده البطاطس بتاعتي نزلت الطماطم، نزلت ميتها وخدت غلوة كويسة. وبعد كده بقى بتنزلي عليها بمية مغلية او بتنزلي عليها بشوربة زي ما تحبي. انا نزلت بمية وفي الاخر خالص قبل ما اطفي بشوية حطيت شوربة. هنا بقى دي الملوخية بتاعتي، عملت لها الطشة زي ما انتوا شايفين. بصوا جميلة ازاي، يعني بجد وخضرها جميل جدا زي ما انتوا شايفين كده. ودي التقليبة بتاعت الملوخية، ودي الوصفة بتاعتنا. طبعا عملت لسان عصفور، وده طبق الملوخية، وده طبق البطاطس المكعبات باللحمة المكعبات، وطبعا الرز بالشعرية، وده طبق التقديم. حبيت ان انا اوريهولكوا بالمنظر دوت، يعني انا هحطه برضو على السفرة بالطريقة ديت يعني. ودي كانت وصفتنا النهاردة. وبجد هرجع واقول ان دي كانت ادم خير الحلقة ديت، لان هي دي اول حلقة انا عملتها في القناة. وبجد ناس كتير شجعوني، وبعدها بفترة كنت يئست ورجعوا تاني شجعوني. ربنا يخليكم ليا ويديمكم في حياتي يا رب، يا أحسن مشاهدين لقناة مطبخ عائلة هند. ويا رب تكون الوصفة النهاردة عجبتكم، وشكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.